جمعة مباركة الشيرات، صباح النور. كاش طعام؟ هنايا تاني اللي دايرة مفوره. هنا انا خاطيني الكروطه ما نبغيهاش. غسلت الماعين تاع القهوة، كلشي راه عندي نقي، راني ندير في فطوري على النقا الحمد لله يا ربي. نحل كيكوطه نشوفها. المهم اخواتاتي هنا حليت على المرقه تاعي، صبتها صاي اللحم طاب. جيت نقيس الخضرة تاعي شيرات، انا نبغي الخضرة، نبغي courgette ونبغي البطاطا، بصح الزروديه وهذا ما على باليش بيهم كاع، ولفت. فاحنا في الدار اصلا ما نبغوش كروطه، انا وولادي وراجلي في سبحان الله كاع كيما درنا ما نبغوهاش. المهم رميت الخضرة تاعي وزدت حطيتها فوق النار واحد ربع ساعة ما بين ما جا الزوج وعبد الله من الجامع و ça y est c'est bon. كان الاكل تاعي الطعام تاعي واجد، l'Algérie complète. على بالي اليوم تكون دايرة الطعام، وممكن الشيرات هذا الفيديو ينزل لكم متاخر شوية، بصح عذروني ولا راني مغريبيه، راكم تعرفوا la grippe تاع الصيف كي تجي دايرة. ادعوا لي بالشفاء، اللهم اشفي كل مريض يا رب، شفاء لا يغادر سقما يا الله. وجمعه مباركة عليكم خواتاتي. غادي ندير لها الزبدة، وعندي ال ring light وراني عجزانه باش نشعلها. المهم حبيباتي هذه هي، كنت نوجد معكم في الفطور كما شفتوا. وهنايا عبد الله وبابا جاو من صلاة الجمعة، اللهم تقبل منهم ومنا صالح الاعمال يا رب العالمين. وها هو الطعام تاعي كيفاش جا شباب بزاف ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله جمعه مباركة وشهيتكم في الجنة حبيباتي. بغيت نشارك معاكم يوم تاعي نهار الجمعة كيفاش فات. هاكا فات نوت كاي وحده كأم جزائرية، نوت اخوتي معوله على الطعام. كنت الجمعة اللي قبلها كنت درت بركوكس، وهاد الخطرة قلت قررت ندير الطعام، خاطش انا نبغي الطعام صراحة ونبغي بركوكس في زوج، بصح راجلي يبغي تاني الطعام اكثر. المهم هذه هي حبيباتي، وكل شيء من بعد كي كملت كل شيء نقيته. هذه بنهار تاع جمعه تاني من مور فطور، حكمت كوزينتي نقيتها، غسلت مع اللي كان كاين الماء. راكم تعرفوا خواتاتي نهار اللي كان كاين الماء كلشي بان لكم. المهم هنايا نقيت كاع الكوزينة تاعي، غسلت الماعين تاع الفطور تاع وجدت هنايا تاع القهوة باش حشيه عليا غير نوض نطيب قهوة ونوجدها وصاي. وبغيت نشارك معاكم يومي حبيباتي كما قلت لكم. ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire، وتخلوا لي تعليقكم الشباب كما نتوما باش تزيدوا تحفزوني ونزيد نشارك معكم فيديوهات ان شاء الله جاية بامر الله الواحد الاحد. هنايا كما كنت نوري لكم كنت كلشي نقيته هنايا البالكون تاع كوزينه هذاك. المهم وهنايا مع الحشيه ضربتها برقده، ما نكذبش عليكم خواتاتي، هدرت شوية مع اختي تاع الما في التليفون ونوت تقهويت. ما تنسونيش بال j'aime. سلام.